سعودي حبيبي، انت ما تشتغل للمدير، انت تشتغل للوطن. فدوه. يا ادري من اشتغل للوطن، غير لازم اكل، لازم اشرب، شلون؟ لا حبيبي لا، مو مهم، المهم الوطن بخير. فدوه، كل شيء للوطن فدوه. ها مو مهم، يعني اسافر اهج. ايش بيك سعودي، وين تهج؟ لك اكو واحد يعوف تراب هاي القاع ويهج من كل عقلك انت؟ ماشي، انطيني حل. ها عندي حل، اشغل لك اغنية الشمس وشمسي تروح وياها بعالم اخر تماما. لا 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 لا، انت مستحيل مستحيل، انا صوت احكي وياك. ليش؟ اوهو. يما لمياء ما جت من العيادة؟ لا، قالت راح اروح امر على ابتسام شوية. هي هاي لمياء لا توقف وياي ولا توقف ويا الوطن، ملتهيت لي بس بالبردات. يما غير تريد ترتب بيتها. يما وداعتك لو بس وحدي هم الظاهر، وذول اللي ما يحبون الوطن ولا يحبون الاغاني الوطنية يضحكون علي. انا لازم اطلع واطالب بوطن اجمل. يما ترى ماكو عراقي ما يحب العراق، بس اكو مبين عليهم، اكو ما يبين عليهم. اي يما اقول الصدق، انت يا اغنية تحبين؟ ها احب هاي الاغنية مال محمد السالم، قلب قلب روح تفرفح عليها. يما شو عفت الوطن من اول ردحه، انا قصدي على الاغاني الوطنية. يما انا اموت على الوطن، انا احب كل الاغاني الوطنية، روح تفرفح تحبه تحبه للوطن. اي يما اي، سمعي سمعي يوم. يا جنة جنة والله يا وطننا، جنة جنة جنة. يما أنا بعد ما أتحمل، لازم أروح الظاهر، يوم بعد ما أقدر. روح الله وياك يما، الله يحفظك، دير بالك على نفسك يما، الله يحفظك. طبعا الناس كلها طلعت لين تعبت. اي لازم يطلعون، لازم. هاي شنو؟ هلا سعودي وضمد. هلا بغير. ايش جابكم هنا؟ شنو جابكم هنا؟ غير مثل هالناس هاي كلها طالعين للمظاهرات. ولعلمك احنا يوميا هنا. لعد اذا هيك تحبون الوطن ليش ما تسمعون اغاني وطنية؟ حبيبي احنا نحب الوطن ونسمع اغاني وطنية، بس مو مثلك. وبعدين ترى هي مو بالاغاني، الله يخليك، احنا شري نريد البلد يتحسن وضعه والناس ترتاح. لعد اذا هيك بشرفكم اسمعوا هاي الاغنية الوطنية الجديدة. ها لحظة، راح تطلع اغنية فيروز. لا لا ازل، خليني اسمعك اياها اول مرة. ها غايب. هاي شنو؟ هلا انتوا هم جيتوا؟ وليش ما نجي يا عيني؟ وهاي الاعلام هم جبتها. اعطيني واحد. بارك الله فيك، بارك الله فيك. يعني بعد ما تسوين بردات؟ لا والبردات هم خيطتهن. إدي يلا امشوا، ليش واقفين؟ لا لا لا، شنو وين نروح؟ خلونا نسمع الاغنية الجديدة الوطنية اللي راح يسمعنا اياها غايب. اسمعوا يلا. ايش قال البهلول؟ هم فيروز هم هاي. صدق كذب غايب. يلا.